هناك هنا بصي اهو. طيب سامعة؟ طيب استنيني هناك وانا دقيقة كده وهحصلك. يا سلام يا عم الفاتح، انت تسيب عربيتك مكانها عشان ما حدش يحس ان انت مشيت وسبت الفرح. ايه؟ عشان ما حدش يحس ان انت مشيت وسبت الفرح. بالراحة انا هروح على الناس اوقف تاكسي وهستناك بقى ما تتأخرش. لنا وراكم نقاش يا شكرا ماما. معناك من الاغنية الشعبية المتألق دائما فوق سماء الفن. بنت المجنونه يلا. كل يوم كل يوم احلى يوم، كل يوم اقول انسى بس برجع احن تاني. اجمل يوم هو يوم ده انت روحي وقلبي معاك بس مر بعدك وياني. لا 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 لا. الله ما تسيب الباب مفتوح. خلاص بقى عشان الجيران. طب تعالى يا زيزو افتحه. يا بابا تعالى عايزك في موضوع. الكي نظرة على الورقة دي لغايه لما اجيلك. فيها ايه يعني الورقه دي؟ بيقول لك الورقه دي بقى هي اللي بتخش. هو مين اللي بيقول؟ قال لي ايه؟ مين ما حد قال لي حاجه. في الامثال حب اموال وحب اعمال وغايه لحظتنا مع النجمه المتالقه نجمه كل مسارح مصر النجمه والفنانه الاسطول المتحرك ليلى. ليلى
اول مرة عينيا تشوف قمر على الارض ماشي لو طلع بالنهار لا بجد مش هزار انا شفت مرة واحدة بس قلبي راح له سبحان الخلا في جماله شبيك لبيك سناء ملك يديك ايش يا كده كلها انت ريكي فك السفايف ايوه عجبك انت اتطلقت بجد يا بنت امال بالظبط دي الورقه طازه ما بقالهاش ساعتين هي النور قطع بشرة خير وليه عملت كده يا اخي هو انا اللي كنت قطعته يا اما قصدي على الطلاق عشانك يا زيزو قلتوا ايه بقى ده احنا استنينا لما الفرح خلص اهو جينا لكم عشان يبقى الفرح فرحين قلت ايه بس الكل يا شرشان لاحظ انها ما خدتش اي وقت في التفكير تفكير يا راجل يا ممل انت بتسكت يا لطفي سيب الاولاد يتكلموا مع بعض ننزل بكره نجيب الشبكه اللي انت عايزها لهم ايوه بس خلي بالك انا لسه ما خلصتش الكليه يا حبيبتي كليتك دي تخلصيها وانت في بيت جوزك ماشي يا عمي يعني انا موافقه نجيب الدبل وكده ونقرا الفاتحه لكن بقى فرح وكتب الكتاب ده بعد ما خلص خلاصي وانت بقالك قد ايه في كليه اللي بتاع الاجزخانات دي بقالك قد ايه سنه غير اللي انا فيها دي غير اللي انت فيها كمان ده يكون بقى ليه وده يطلع على المعاش يا شرشاد كفايه انها وافقت على الخطوبه خلاص يا بابا اللي انت شايفه انا اعمل اي حاجه تقدر انا المهم عندي رضاك انت يا بنتي الله انا كده بقى هبدا اغير من عمي لطفي هلومني خلاص يبقى بكره ننزل الصاغه نفتح ايها محل عايزين وتنقي اجدع شبكه انت عايزاها ونقرا الفاتحه بقى ان انت تجوز عاصم ابنك للبنى بنت يلا الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم بيت صغنن فوق جزيره لوحدنا طالع علينا كده هتقوم يلا البسي بسرعه عشان نلحق الفرح قبل ما الناس تلاحظ غيابنا وتبقى فضيحه طب تعالى نام في حضني شويه ما تغيريه لحسن وتنيميني لنا انت عارف انك لو حاسس باللي في قلبي ما كنتش تقعد تهزر اعدل القميص بتزرره غلط وايه اللي في قلبك بقى ان شاء الله انا الود ودي يا زيزو احطك جوه قلبي واقفل عليك كده وادفنك جوه اسمع كلامك اصدقك اشوف امورك استعجب كل اموري اتغيرت يا زيزو من يوم ما شفتك ولسه هتغير كمان قول لي انت بس نفسك اكون ايه وهكون نفسي تكوني اباجوره لا يا نن عين امك هتخش عليا بالشويتين دول ما ياكلوش معايا العلاقه اللي بينا انت عارفاها كويس واسمها معروف عند كل الناس صدق انك عايل رمة واطي قوم امشي اطلع بره لم لسانك عشان كده ممكن ازعل وانا زعل وحش قوي ما انا كمان راميه نفسي عليك يا زيزو هو في واحده طبيعيه تعمل اللي انا بعمله ده ده اللي قلقني منك ومخوفني بكحة وعينيك وسعة كده مش عاملة حساب لحد ولو دورنا بقى بدماغك دي هنلبس اسود في اي لحظة يلا قوم البسي خلينا نلحق الفرح بانو على اصلكو بانو يلا يا جسمه